السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتونا. ان العيد جه، وطبعا العيد فرحة، واكتر حاجة بتحسسنا بالعيد هي تلبية الحج. وكل سنة وانتم طيبين يا اصحابنا، ويلا نبدأ. احنا دلوقتي هنلبي معاكم تلبية الحج. يلا يا محمد، يلا. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. يا رب كلنا يكرمنا ونزور بيت الله الحرام، وإن شاء الله كلنا نقف وقفة عرفات. وإحنا حبينا نعيد عليكم كل سنة وانتم طيبين، وعيد سعيد عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وندوس زر اللايك والتعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.